جو، وين رمزي؟ بالاستوديو عم يسجل، كنا وصلنا بكون خلص. okay. انت كيفك؟ منيحة. ليه ما خبرتني انه ما بيقدر يجي؟ كنت انا رحت لحالي. ما بده يعذبك. ولا كان وصلني شوفير دادي. كنت جيت تاكسي service تبع الألف. بتعرفي شغلة؟ انت بتكذبي على حالك اكثر ما بتكذبي على الناس. اي متى ناوي تخبري رمزي؟ please جو، اعطيني شوية وقت. لا، معك 3 ايام بس من المهلة، ما رح اعطيكي ولا دقيقة زيادة. جو صدقني انا بحبه لرمزي، بحبه من قبل ما اتعرف عليه، ولما تعرفت عليه صرت احبه اكثر بعد. شو بأكد لي انك ما عم تكذبي هلا علي مثلا؟ عن جد ما عم كذب، والله ما عم كذب. بعرف، بس بدك لنصيحتي، رمزي مش لإلك. شو جنيت انت؟ كيف بتفكروا انتوا الاغنياء؟ بس لاني فقيرة عم تقلي انه رمزي مش لإلي؟ لا، ما عم بحكي هيك لانك فقيرة. لكن ليش عم تقلي هيك؟ لانه ماشي، نسي الموضوع. بتعرف جو، انت من اول ما تعرفت علي ما بتحبني، مع اني ولا مرة عملت لك شيء ولا اذيتك باي كلمة. بكره رح تعرفي ليه انا عم اقول لك هيك. ما بدي اعرف ولا بهمني، اللي بعرفه انك منك صديق حقيقي لرمزي. وبتعرف شو؟ انا هلا قررت خبره كل شيء لرمزي. عظيم. والله ورجعت تدق يا قلبي، غريبة غريبة الحال معاك، والله وعرفت تحس يا قلبي بطيبة رميها زمان وراك، والله ورجعت تدق يا قلبي، غريبة غريبة الحال معاك، والله وعرفت تحس يا قلبي. الو غادة، مشغولة شي؟ دليدا بك شي؟ شو في حبيبتي؟ خلص قررت خبره. تخبري مين؟ خبر رمزي، قررت خبره كل شي. اليوم؟ ايه اليوم، خلص ما بقى بدي ضل تحت رحمته هالمرت. شو؟ حبيبتي انت بتعرفي انه هيدا الشي هو الصح، ايه؟ لازم تخبريه، ما تخافي من شي. خايفة أنا يتركني. ما تخافي، إذا بحبك ما رح يتركك. أوليك غادة، لاقيني على المطعم. بلاقيكي من بعد ما تخلصوا، لازم تكونوا لوحدكم، هيك بتاخدوا ريحتكم أكثر. أخ صلي.